هنا مخيم الرشيدية، المخيم الأقرب للحدود اللبنانية الفلسطينية. ترقب كبير يعيشه أهالي المخيم منذ بداية معركة طوفان الأقصى، لا سيما أن هذا المخيم كان له نصيب من الشهداء في هذه المعركة، وهو معرض للقصف في أي لحظة. دول والمحتل ما بده إلا القوة، واللي بيتاخذ بالقوة بده القوة حتى يرجع بالقوة، والحمد لله احنا فدينا بدم كتير وفلسطين إلنا. هذه بعض الأضرار التي خلفتها اعتداءات الاحتلال المتكررة على المناطق المجاورة للمخيم، فهذا المحل لم تسلم واجهته من التحطم. قاعدين وكان رعد وشتاء وكذا، شوي شوي اجى جدار صوت، فكرت قذيفي اللي هو الجدار صوت، وفي كثير أزاز مش بس عندي. قمت والا تقول يعني قذيفي مفجوره هون عم طلعنا، يعني فيناش نمشي ومن بالليل نكنس الازاز. الصغار قبل الكبار يصرون على حقهم بالعودة، ويؤكدون أن هذه المعركة أثبتت أن بوصلة الشعب الفلسطيني واللبناني واحدة. نسمع القصف دائما، او هذا اللي عم بصير قصف صوت هيك، او احنا ما احسن من يا اهل غزه، شيء صغير احنا قدامنا، ويا ريت فينا نساعد طعميهم نشرب. قريبا بدنا نروح على فلسطين ان شاء الله. نحن صامدين هون رغم كل الدمار والحصار وعلى غزة والقتل، ونحن في مخيم الرشيدية ما بنتخلى عن أي ذرة تراب من فلسطين والقدس. بين الألم والأمل يؤكد أهالي مخيم أطفال الأربجة أن المخيم جزء لا يتجزأ من المعركة داخل فلسطين، وأن ما يحصل مع الشعب الفلسطيني على أرضه يؤثر على أي فلسطيني بغض النظر عن مكان وجوده. 13 كيلومترا تفصلنا عن الحدود الزائلة عما قريب بنظر أهل المخيم، الذين يؤكدون أن نضال الشعب الفلسطيني مستمر سواء على أرض فلسطين أو خارجها. حسين نجم، إذاعة الفجر من مخيم الرشيدية، جنوب لبنان.